مساء الخير. النهاردة هنعمل الحواوشي. هنعمله بأحلى طريقة وبأبسط طريقة ومكونات مضمونة، وطبعا دي أهم حاجة. فعلا هيكون طعمه رائع. أنا متأكدة إن هو هيعجبكم. بس أهم حاجة اوعوا تنسوا، لو عجبكم الفيديو لايك وشير واشتراك في القناة. هنبتدي أول حاجة بمكوناتنا: نص كيلو لحمة مفرومة، فلفل رومي، فلفل حامي وده حسب الرغبة، 2 بصلة كبيرة، معلقة كبيرة ملح، نص معلقة فلفل، معلقة كبيرة بهارات حواوشي، ودي بنجيبها من عند العطار أو من السوبر ماركت، ودي مهمة جدا لأن هي اللي بتدينا الطعم الحلو أوي للحواوشي. وهنضرب كل مكوناتنا ديت في الكبة. وبعد كده هننزل عليها على نص كيلو اللحمة المفرومة وهنقلب كويس، وكده بقى عندنا الحواوشي جاهز. طبعا مفيش أبسط من كده. هنجيب بقى العيش بتاعنا وهنكون فاتحينه وهنرص فيه الحواوشي. وطبعا زي ما انتوا شايفين انا عاملاها بالطريقة العادية، بس دلوقتي في محلات كتيرة جدا بتضيف عليها جبن. طبعا مفيش أي مشكلة، اللي بيحب الحواوشي بالجبن. وإحنا دلوقتي بنرص اللحمة المفرومة، هنحط فوقيها جبنة موتزاريلا أو جبنة شيدر أو أي نوع جبنة إحنا بنحبه، وكده هيكون عندنا أحلى حواوشي بالجبن. وبعد ما هنخلص الحواوشي هنجيب الصينية بتاعة الفرن وهندهنها شوية زيت، وبعد كده هنرص الحواوشي بتاعنا وهندهنه برضو زيت من على الوش علشان يدينا اللمعة الحلوة وما يخليهوش ينشف معانا قوي ويدينا برضو الطعم الحلو. وهندخله الفرن على أعلى درجة حرارة لغاية ما اللحمة تستوي والعيش ياخد اللون الجميل بتاع الحواوشي، وطبعا القرمشة الحلوة اللي كلنا بنحبها. وبعد ما هنطلعه من الفرن، شايفين بقى الجمال، شايفين الحلاوة، وطبعا جنبه سلطة طحينة مع شوية مخلل. مفيش أحلى من كده. وأهم حاجة إن إحنا ضامنين كل مكوناتنا وعاملين حاجة نظيفة في البيت، وفعلا ما خدتش مننا وقت خالص. جربوها وأنا متأكدة إن هي هتعجبكم. كانت معاكم أسماء إبراهيم، وأشوفكم المرة الجاية في وصفات أحلى وأحلى.